القضية. السلام عليكم. في هذه الحلقة سوف نتحدث عن الشراكسة في تركيا. أهمية الحديث عن الشراكسة في تركيا هو أنها تركيا تضم أكبر عدد من الشراكسة في الدنيا، يعني أكبر من الشراكس، أكثر من الشراكس الموجودة بالقفقاس يمكن على الأقل 8 أضعاف. وهذا بخلينا يعني مجبرين نفكر على أنه تركيا هي المكان الأول اللي لازم يبدأ فيه العمل على القضية الشركسية وبشكل جاد ومتواصل. تاريخ الشراكس مع تركيا في الحقيقة عمره عدة قرون، يعني أوائل الذكر للتأثير العثماني على الشراكسة بدأ بالغزوات اللي بدأوا يشنوها القوات العثمانية على الشواطئ الشرقية للبحر الأسود، اللي كانت في وقتها شواطئ شركسية بطبيعة الحال، ولكن كان فيها 39 محطة تجارية أوروبية، وأغلبها كان تابع لمدينة البندقية الإيطالية. كانت تتاجر مع الشراكسة، تأخذ منهم الأسماك المملحة واللحوم والفراء وبعض المنتجات الزراعية الأخرى المجففة والطازجة مثل الحبوب، وتورد لهم الحرائر والأسلحة وعدة أمور أخرى. الآن بدأت العثمانيين يحتلوا هذا الساحل حتى وصلوا فيه إلى الشمال إلى آخره، وبدأ التنافس بينهم وبين الروس اللي قادمين من الشمال للسيطرة أيضا على البحر الأسود. التاريخ بيخبرنا أنه الشراكسة عانوا من سيطرة العثمانيين فترات والروس فترات على هذه الشواطئ وبعض المساحات في الداخل، كما أشرنا في حلقات سابقة إلى أنه كان في معاهدات تحدد بلاد الشراكسة بدقة، واللي كان يخسر الحرب منهم كان يتنازل عن بلاد القفقاس أو البلاد الشراكسة شركيسيا للخصم الفائز. ما يهمنا في هذا الموضوع هو أنه هذه العلاقة استمرت، وأنه كان أيضا للعثمانيين فضل كبير في انتشار الإسلام بين الشراكسة، يعني في مساحات كبيرة جدا، أهمها من الشواطئ دخولا إلى الشرق. أيضا كان في تجارة كبيرة جدا، وكان في تعامل واسع، ومنذ بدايات القرن ال18 أدرك العثمانيون حاجتهم إلى الشراكسة كمزارعين وكمقاتلين، فبدأوا يستقطبوا أبناء الشيوخ وزعماء العشائر والنبلاء والأمراء ويأخذوهم إلى بيت الإسلام اللي كان هو يقصد في اسطنبول، ويعلموهم العقيدة العثمانية، ثم يعيدوهم إلى بلاد القفقاس ليعملوا أئمة في المساجد ويعتنقوا ويدعوا إلى الفكر العثماني القائم على أنه السلطان هو خليفة رسول الله عليه الصلاة والسلام. عندما انتهت الحروب الروسية الشركسية بهزيمة القبائل الشركسية وبدأ الترحيل، صار الترحيل إلى الأراضي العثمانية، ورأينا أنه العثمانيين أولا أخذوا الشركس إلى البلقان وأسكنوهم في المناطق الساخنة اللي هي كان يعني بين الصرب والبلغار وبين العثمانيين، واستخدموهم كمقاتلين في تلك الأراضي، ثم جابوهم إلى تركيا نفسها، إلى الأناضول، وقسموا الأناضول قسمة عمودية من الشمال إلى الجنوب
وملأوا هذا الخط بالقرى الشركسية اللي كان القصد منها الحفاظ على الأمن في داخل الأناضول، ومنع أي تحرك ضد السلطنة يبدأ من الغرب إلى الشرق. مثلا تكون القرى الشركسية واقفة له بالمرصاد وبالعكس. أيضا يخبرنا التاريخ أنه العثمانيين أنشأوا 5 قرى شركسية حول مدينة اسطنبول تحكم الطرق ال5 الموصلة إلى مدينة اسطنبول، في حالة على أساس أن يسيطر عليها الشركسي في حالة قيام أي عمليات عسكرية أو عصيان مدني ضد السلطنة. الآن بعد كل هذا، وبعد أن شارك الشراكسة في حروب الاستقلال اللي حصلت في عشرينات القرن العشرين، لما عادوا إلى بلادهم بعد ما انتهى القتال، لما عادوا إلى قراهم شافوا أنه النظام الجديد الجمهوري يمنعهم من استخدام أسمائهم الشركسية ويمنعهم من التحدث بلغتهم في الشارع. هذا الكلام استمر سنين طويلة إلى أن بدأت الحياة السياسية في تركيا تتجه نحو الديمقراطية أكثر فأكثر، وبدأت الحكومة التركية تسمح بإنشاء الكليات والمدارس والجامعات والجمعيات التي تتحدث وتنشر الفكر وتتابع قضايا الفولكلور والفن والثقافة الشركسيين. بالنسبة للحياة السياسية الآن، يعني إحنا خلينا نقول ما يلي. عندما جاء حزب العدالة والتنمية إلى الحكم وأقيمت على أساس الانتخابات اللي أقيمت مؤخرا، لم ينجح ولا نائب شركسي واحد، وهذا سببه أنه حزب العدالة والتنمية اللي ميله إسلامي كان يعتقد أنه الشراكسة، وهذا كان اعتقاد مغلوط، كان يعتقد أنه الشراكسة ميالين إلى حزب الشعب الجمهوري اللي محسوب على اليسار. فأقيمت الانتخابات، وما بين هذين الحزبين الكبيرين لم يحصل الشراكسة على أي مقعد نيابي. هذا بالتالي يقودنا إلى الحديث عن ضرورة تنظيم الشراكسة أنفسهم في تركيا حتى يكون لهم صوت مسموع في الحياة السياسية التركية. أكتفي بهذا القدر وأشكركم على استماعكم، وإلى اللقاء في حلقة أخرى.